بونجور مي شير، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. دونك في هذا الفيديو هذه غادي نخصوها لون سيري ديكزيرسيس كما العاده خاصه بلو 4 كور ديال 3 اني كوليج اللي هو لا كومبوسيون دي ماتيريو اورغانيك. انت ولا انت اللي اول مره كيدخل لاشين حاول انك تابونا وتبارطاجي الفيديو مع الاصدقاء ديالك. قبل ما تشوف هذا الفيديو هذا اولا شوف لي زيكزيرسيس اللي غنعطيك دير فيهم ان بتي ايفور. داكوغ الناس اللي مازال اول مره دخلوا تصادفوا مع هذا الفيديو بلا ما يشوفوا لو كور ديالي راه فيه دو بارتي، فيه لا كومبوسيون دي ماتيريو اورغانيك بارتي 1 اي بارتي 2 احتراق المواد العضويه. دونك نشوفوا على بركه الله ليكزارسيس شنو كيقول. Si on fait brûler un morceau de PVC, إذا خدينا نوع ديال البلاستيك الPVC بولي كلورور دو فينيل وحرقناه، brûler هي حرق. Il se forme 4 corps purs. بعد مرة راه في وسط التمرين كيكونوا الأجوبة بحال هنا راه كاين الأجوبة. Il se forme تتكون 4 أجسام خالصة. أولا دو كربون، ثانيا دو ديوكسيد دو كربون، ديوكسيد الكربون، de la vapeur d'eau بخار الماء et du chlorure d'hydrogène اللي هو غاز كلورور الهيدروجين. يعني هنا قالوا لنا كيتكونوا لنا 4 ديال الحاجات. اولا quels sont les réactifs de cette combustion. شوف واحد القضيه خصني نعرفها الله يرضي عليك في الدرس ديال الكومبوسيون. فاش عندنا جوج ديال الحالات في الكومبوسيون، عندنا جوج حالات فاش كنحرقوا واحد الماتيريو اورغانيك. شفنا الماتيريو اورغانيك في لو كور اللي حرقناه، شفنا البابيي، شفنا ليكزومبل ديال البولي ايثيلين، شفنا بي في سي، شفنا البوليستر وشفنا النيلون. دونك ملي كنقول ماتيريو اورغانيك كان بابيي كان نيكل. دائما في المتفاعلات كيكونوا عندنا جوج ديال الاجسام، كيكون عندنا الكومبوستيبل هو الجسم المحروق والكومبيرون هو الجسم اللي كيخلي هذا الجسم يتحرق. شكون هو اللي كيخلي الجسم يتحرق دائما؟ سي لو غاز كي اكزيست دون لير اللي هو الديوكسيجين. غاز الثنائي الاكسجين الموجود في الهواء راه هو اللي كيخلي الاحتراقات يكونوا والجسم يتحرق. دونك دائما هنا كيكون عندنا الديوكسيجين باغمي شنو؟ باغمي لي رياكتيف. دونك هادو كيتسموا لي رياكتيف. دابا عندنا جوج حالات. الا كانت النسبه ديال الديوكسيجين موجوده كثيره، الديوكسيجين سو تروف سوفيزامون بشكل كبير، كيتكونوا لينا جوج ديال الحاجات. كيتكون لينا بخار الماء اللي H2O، كيتكون لينا لو غاز دو ديوكسيد دو كربون. دونك هنا كنقولوا ملي كيكون عندنا النسبه ديال ثاني الاكسجين كثيره كنقولوا بان لا كومبوسيون كانت كومبليت، احتراق كامل. في الحاله الا كان عندنا احتراق غير كامل كيكون عندي لا ماتيير ولا لو ماتيريو اورغانيك كيتفاعل لينا مع الديوكسيجين، ولكن هنا كتكون الديوكسيجين باغ اكزومبل البلاصه ما فيهاش الهواء بزاف، يعني النسبه ديال ثاني الاكسجين قليله تري بوتيت. هنا كيتكونوا لينا 4 برودوي. دونك هادو كيكونوا هما لي رياكتيف وهادو كيكونوا هما لي برودوي. هنا كيكونوا 4 ديال لي برودوي، هنا كيكونوا غير جوج ديال لي برودوي. 4 كيكون عندنا الكربون والديوكسيد دو كربون H2O اللي هو بخار الماء والسي او. بمعنى هاد الجوج هادو هما اللي كانوا في الاول كيتزاد عليهم الكربون اي سي او. هادشي الا تكلمنا على لا كومبوسيون دو بابيي ولا الكومبوسيون دو بي او. الا تكلمنا على البي في سي الا حرقناه وكان ثاني الاكسجين كثير بالاضافه لهاد الجوج اللي كيتكونوا واحد الغاز اللي سميتو HCl ولا عندكم في التمرين هو غاز ديال الكلورور ديهيدروجين، كلورور ديهيدروجين. الا حرقنا باغ اكزومبل جو سي با لو بوليستر كيتكونوا هاد الجوج هادو وكيتزاد عليهم SO2 اللي هو الديوكسيد دو سوف. هادو غازات خطيرين بزاف. الا حرقنا باغ اكزومبل النيلون كيتكون لينا هاد لي دو هادو وكيتكون واحد لو غاز اللي هو السيانور ديهيدروجين HCl خطير حتى هو بزاف. في حالات ما كان عندنا احتراق غير كامل النسبه ديال ثاني الاكسجين كثيره قليله باردون كيكونوا عندنا 4 ديال النواتج بالاضافه لهذوك النواتج الخطيره اللي كتظهر من احتراق البي في سي والنيلون والبوليستر اللي كتركزوا عليهم بزاف في هذا الكور. لا كومبوسيون دو بابيي دو بي او والبي في سي هادو هما اللي كيتحطوا بزاف في التمارين. دونك هنا قالوا لي تكونوا 4 ديال النواتج. واش غيكون عندنا كومبوسيون كومبليت ولا ان كومبليت؟ غيكون عندنا كومبوسيون ان كومبليت. الا قال كاين لو تيب دو لا كومبوسيون تقول سي اون كومبوسيون ان كومبليت. دونك لا كونتيتي دو ديوكسيجين est insuffisante في هذه الحاله. Pourquoi? Parce qu'il y a
la formation de 4 produits. هنا les produits اللي عطاونا راه قالوا لنا الكربون وقالوا لنا الديوكسيد دو كربون وقالنا لا فابور دو لو وزادوا لنا الاخر HCl اللي هو كلورير ديدروجين. ما قالوش هذا هو نورمالمون راه 5 ديال النواتج. المهم هذا سي لو كور. السؤال الاول حامض بزاف نتوما غتشوفوا. قال كيل سون لي رياكتيف. اولا التمرين علاش كيهضر على البي في سي واللي حرقنا. اي دائما الجسم الثاني في المتفاعلات كيكون هو الديوكسيجين. اي لو ديوكسيجين ديما ملي يسولني في كومبوسيون شكون هما لي رياكتيف سي ان بوين خاصنا نديروه في الجيب. ديما الجسم اللي حرقناه كيقدر يتغير على حسب التمرين والديوكسيجين كيكون دائما سي بون. ديما كيكون عندنا دو كور كي سو رياجيس اونتر او جوج اجسام اللي كيتفاعلوا مع بعضياتهم. السؤال الثاني قال لي برودوي شكون هما النواتج ولي برودوي عباد الله كاتبينهم لكم. ها هو قال لك لو كربون اول حاجه لو كربون. ثاني حاجه مكتوبين في التمرين ديوكسيد دو كربون ثنائي اكسيد الكربون. فاش حرقنا هذاك البي في سي ظهروا هاد 4 ديال الاجسام. الجسم الثالث سي لو الماء والجسم الرابع سي HCl اللي هو كلورور ديدروجين. صافي الشيء اللي طلب مني وكل شيء كاين ديجا في التمرين واخا ما كونش مراجعه الدرس غنجاوب على هذا السؤال. La question 2 c'est une question composée. قال لي la présence de certains est facile à prouver. قال لك الوجود ديال بعض النواتج هنا هو سهل اننا نقولوا علاش باش عرفناه. اكسبليكي كومون. شكون هما اللي سهل باش نعرفوهم؟ هو هذا كاين لو ديوكسيد دو كربون كنجبدوه بلو دو شو. يعني فاش كيطلع لي هذاك الدخان كنقدر نديرو في واحد البلاصه قرعه ولا شي حاجه اللي كنكب لو دو شو كي سو تروب. دونك هنا كنكشفوا على سي او 2 باش بتروبلومون بتعكر لو دو شو. يعني هادو كيتسموا لي تيست utilisés pour prouver l'existence ou bien la présence de certains produits باش نكشفوا على الوجود ديال بعض النواتج. دائما ثاني اكسيد الكربون كنعرفوا بتعكر ماء الجير. وهذا الكربون هذا قرينا في الدرس بان الكربون كيفاش كنعرفوه باللي راه منتج لينا. باش كنعرفوه نورمالمون منين كيكون عندنا الاحتراق كيطلع لنا داك الدخان كتكون لينا واحد لاكوش نوار. واحد منين عرضنا واحد الصحن داك الطبسيل ولا تكونت فيه واحد الطبقه سوداء. دونك اون كوش كيتكون سو فورم اون كوش اللي كتكون نوار. ملي كنقيسها كنلقى بان هذاك راه عباره عن كربون. لو بيلون دو سيت رياكسيون ملي كيقول لك سي ديال البيلون يعني الحصيله يعني هي هذه اللي كنت كندير هنايا سي بون. شكون اللي تفاعل ليا؟ اولا تفاعل ليا البي في سي مع الديوكسيجين بور دوني باش يعطينا من بعد 4 ديال لي برودوي. البرودوي الاول هو كربون، ثاني لو، ثالث ديوكسيد دو كربون والرابع سي كلورور ديدروجين اللي هو غاز كلورور الهيدروجين اللي هو خطير بزاف. الا قال لي اكتب ليكواسيون كدير بي في سي بلس او 2 كيعطينا سي بلس اش 2 او بلس سي او 2 بلس اش سي ال. à partir du bilan من خلال هذا البيلون on déduire quelle variété d'atomes sont présents dans les molécules de PVC. قال لك شنو هما الانواع ديال الذرات اللي غيكونوا كيكونوا لينا هاد البي في سي. دابا باش فهمني مزيان باش تعرف شكون هما هاد لي زاتوم اللي غيكونوا لينا البي في سي. نورمالمون البي في سي والبابيي اكسيتيرا ce sont normalement des matériaux organiques. Le matériau organique contient essentiellement deux sortes d'atomes. اولا باش نقول ماتيير اورغانيك ضروري خص يكون في التكوين ديالها كاين لي زاتوم دو كربون اي لي زاتوم ديدروجين. لاحظ معايا فاش غنحرقوا البي في سي غنحرقوه في غاز ثنائي الاكسجين غيعطينا الكربون زائد H2O زائد CO2 زائد HCl.
داكوغ. شنو هما الانواع ديال الذرات الا سولتك اللي كاينين في النواتج؟ كاين الكربون اللي هنا وهنا فوالا، كاين الهيدروجين، وكاين الاكسجين اللي كاين هنا وكاين هنا، وكاين لي زاتوم دو كلور. يعني هنايا عندنا 4 ديال الانواع ديال الذرات. هنا شنو هو الانواع ديال الذرات؟ عندنا الاكسجين. اما هاد سيدي مولاي هذا اللي هنا البي في سي حنا ما عارفينوش شنو هما لي زاتوم اللي كيتكون منهم. دونك هاد الاكسجين اللي عندنا هنا راه جاي من الديوكسيجين فوالا. شنو كيبقاو لينا لي زاتوم؟ دونك هذا عنده علاقه بهذا. شنو كيبقاو لينا لي زاتوم اللي كاين في النواتج؟ كاين الكربون، كاين الهيدروجين، وكاين الكلور. ملي غيكون جانا الكربون والهيدروجين والكلور ما يكونوش طاحوا من السماء، جاونا من الجسم اللي كاينين. علاش؟ حيت عندنا تقريتو لي لوا دو لا رياكسيون شيميك. كاين واحد القانون ديال التفاعل الكيميائي اللي كيقول بان pendant une réaction chimique il y a une loi qui s'appelle la loi de conservation d'atomes en genre et en nombre. بان اثناء التفاعل الكيميائي كيكون عندنا انحفاظ، يعني عدم تغير الذرات نوعا وعددا، يعني العدد ديال الذرات اللي كيكون هنا، وثاني حاجه الانواع ديال الذرات اللي هنا هما اللي كيكونوا هنا. دونك الاكسجين جانا من ثنائي الاكسجين. اما هاد السي او اش والسي ال منين جاونا؟ راه جاونا من هنايا، جاونا من البي في سي. دونك كنفهم بان البي في سي كيتكون من الكربون، كيتكون من الهيدروجين حيت هو ماده عضويه راه عارفينها في الدرس، وكيتكون حتى من السي. مفهوم؟ هكا كتبين الاستاذ. دونك انا شنو غادي نقول في لا كيسيون 4؟ دونك البي في سي اللي هو البي في سي se contient ou se compose contient des atomes كيتكون من ذرات اولا دو كربون والهيدروجين، هادو ما نهضروش عليهم، اي ديدروجين. باش كنعرفوهم من لي برودوي، كنشوفوا الانواع ديال لي زاتوم اللي كاين في لي برودوي. اي دو كلور، وهاد النوع هذا راه كيتكون حتى من الكلور. سي بون. بالنسبه للسؤال 5 قال لي لو بي في سي ايتيل ان ماتيريو اورغانيك. صباح الخير، وراه قلنا بي في سي اي ان ماتيريو اورغانيك. علاش؟ حيت كيتكون، الا قال لك علاش شي حاجه راه ماتيريو اورغانيك كتقولوا بانها راه كتحتوي على ذرات الكربون وذرات الهيدروجين اساسا. انا ما قالش لي بوكوا، حيت انت ديجا جاوبتي على هادشي في السؤال 4. دونك لو بي في سي اي ان ماتيريو، هو عباره عن ماده عضويه. إلا قال لك علاش غتقول له parce qu'il contient essentiellement les atomes de carbone et les atomes d'hydrogène، puisque تكون اساسا من ذرات الهيدروجين والكربون. l'exercice 2 هو يبان لكم دابا في السبوره. l'exercice 2 غنهضروا على بولي ايثيلين، نوع اخر ديال لي بلاستيك اللي هو بي او est essentiellement constitué d'atomes de carbone. صار على هذا العنصر هذا مهم، قال لك راه كيتكون البي او من الكربون اي ديدروجين. ايوا ملي كيتكون من الكربون هيدروجين غنقول بان حتى البي او سي ان ماتيريو اورغانيك. بوغ لو فيريفيو باش نتاكدوا انه بصح كيتكون من الكربون ومن الهيدروجين، ان élève brûle un morceau de corde en polyéthylène. دونك خدا كورد اللي كتشوفوها في الشكل راها كتكون من البلاستيك بي او، حرقها باش يعرف واش بصح فيها الكربون ولا الهيدروجين. دون ان فلاكون، في واحد الفلاكون رونبلي دار كان عامر بالهواء. بوي كون لا كومبيسيون اي تيرميني، فاش سالا الاحتراق il verse de l'eau de chaud. كب ماء الجير، هي قريناها فاش كنكب ماء الجير كيتعكر كنعرفوا بان راه كاين ثاني اكسيد الكربون في النواتج. اي اجيت سو ديرنيي، دونك حرك هذاك لو فلاكون. سي بون. السؤال الاول حامض بزاف. دونك هنا باش نوضحو مزيان فاش غنحرقو البي او نورمالمون راه غنحرقوه في واحد الغاز اللي سميتو ثنائي الاكسجين. حسب الدرس كيتكون لنا غاز ثنائي اكسيد الكربون وبخار الماء. واذا كان عندنا احتراق غير كامل، يعني كانت النسبه ديال ثنائي الاكسجين قليله، كيتزادوا جوج ديال النواتج. كيتزاد السي اللي هو الكربون، والسي او اللي هو مونوكسيد دو كربون اللي هو سي ان غاز تري توكسيك. نومي لا فامي دو ماتيريو دو بولييثيلين. قال لك سمي لينا العائله ديال البولييثيلين. البولييثيلين سي ان بلاستيك. اين عائله كينتمي لها ماشي مع لي ميتون ماشي مع لي فيغ، هو سي ان ماتيريو اورغانيك. وقال لك جوستيفيي فو ريبونس اون يوتيليزون لا كونجونكسيون. دونك غتقول بما ان، دونك اذا قال لك هذه الطريقه اللي غتجاوب. غادي نقولوا بويسك حنماط. بويسك شنو قالوا لنا؟ قلنا البي او شنو هما المكونات ديالو؟ ذرات الكربون وذرات الهيدروجين، اذا هو ماده عضويه. بويسك
PE est constitué d'atomes كيتكون من les atomes اولا راه قالوا لنا في التمرين في السطر الثاني ولا الثالث دو كربون كيتكون من ذرات الكربون اي ديدروجين كيتكون من ذرات الكربون والهيدروجين دونك كيف ما بغاو ما قال لك استعمل لي دونك هذه باش تعطي لا كونكلوزيون. اذا مادام كيتكون من الكربون والهيدروجين راه دونك سي ان ماتيريو اورغانيك هو راه ماده عضويه. كتلاحظوا باللي الاسئله كيبقاو يتعاودوا خصني غير نكون ضابط لو كور ديالي مزيان وفاهم. لا كيسيون 2 سهله بزاف حتى هي قالك انديكي لو رول دو لو دو شو. لو رول ما هو دور لو رول دو لو دو شو جاوبنا عليها في السؤال في التمرين الاول قالك ما هو دور ماء الجير. خصك تعرف دابا ملي غنحرقوا حنا البي او غنحرقوه غيطلع لينا واحد لو غاز. هذاك لو غاز كيكون هو سي او 2 باش كنعرفوه هو الا عرضت لنا واحد الريسيبيون هذاك الريسيبيون كيطيحوا فيه شي لعيبات هنايا وكنكبوا هنا لو دو شو. هذاك لو دو شو قلنا كيكون هو الماء اللي هو صافي. اون فوا كتكبو انت هنايا هاد لي برودوي هادو كيعكروه دونك كيخليو لو دو شو سو تروبل. هذا كيدل على ان هادشي اللي كنطالع لينا راه سي ان غاز اللي هو سي او 2. دونك لو رول دو لو دو شو سي كيكشف لينا سي ايدونتيفيي لو باردون لو ديوكسيد دو كربون كيخلينا نكشفوا على غاز ثنائي اكسيد الكربون لي لا فورمول شيميك ديالو اللي هي CO2. Très bien. D'abord غادي نشوفوا la question 3 قال expliquer comment le test à l'eau de chaud permet de mettre en évidence la présence d'atomes de carbone dans le polyéthylène. Donc حنا le test de l'eau de chaud شنو بين لينا le test de l'eau de chaud ان بان parmi les produits ان من بين النواتج راه كاين CO2 وسط CO2 كاين ذرات ديال الكربون. الذرات الكربون يكونوا جاونا من البولي ايثيلين. Très bien. Donc la formation تكون CO2 خصك تعرف باللي قلنا ملي كنحرقوا البي او في الديوكسيجين كينتج لينا CO2 بلس H2O. كيف ما درنا قبيله بغينا نعرفوا هذا البي او بصح كيتكون من الكربون. اكسجين يكون جانا من لي زاتوم دوكسيجين يكون جاونا من ديوكسيجين. لي زاتوم ديال الاكسجين اللي يكون جاونا هذا ولكن الهيدروجين والكربون راه غيكونوا جاونا من بوليإيثيلين. هذا الكربون باش عرفناه من غاز ثاني اكسيد الكربون حيت غاز ثاني اكسيد الكربون فيه لي زاتوم دو كربون. لي زاتوم دو كربون غيكونوا جاونا من الرياكتيف اللي هو بي او. دونك لا فورماسيون دو CO2 voilà nous permet كتسمح لنا نقولوا de dire que qu'il y a أن كاينين لي زاتوم حيتاش CO2 شنو فيه الكربون يعني الكربون راه جانا من بي او. Il y a les atomes du carbone اللي غيكونوا جاونا bien sûr من PE يعني le PE se constitue du carbone parce qu'il y a le CO2 parmi les produits. 4. Expliquer ce qui permet à l'élève de conclure que le polyéthylène contient des atomes d'hydrogène. بين التلميذ ان راه البي او راه فيه الذرات ديال الهيدروجين. باش غنعرفوها بهذا البرودوي الثاني اللي كينتج لنا هو H2O اللي هو الماء شنو فيه من الداخل ديالو فيه الهيدروجين وهذا الهيدروجين اللي يكون جانا راه يكون من البي او. دونك puisque il se forme كيتكون لنا H2O parmi les produits من بين النواتج. هادشي كيدل على ان
cela indique هادشي كيبين لينا que les atomes ان الذرات ديال الهيدروجين يكونوا جاونا من البي او que le PE ان البلاستيك PE contient غيكون كيحتوي على les atomes d'hydrogène qui ont les كاينين dans l'eau. نعاود هاد الجمله هادي باش تفهموا مزيان. خصني نشرح للتلميذ ان بصح البي او راه فيه ذرات الهيدروجين باش عرفناها بويسك il se forme ان في هاد النواتج ديال التفاعل الكيميائي غادي يكون عندنا H2O parmi les produits. هادشي كيبين que le PE ان البي او غيكون كيتكون من الذرات ديال الهيدروجين اللي كتواجد في الجزيئه ديال الماء اللي كاينه في النواتج. وهكا غادي نكونوا سالينا جميع لي كيسيون اللي كاينين في ليكزارسيس 1 و ليكزارسيس 2. كنتمنى الشرح يكون نال الاعجاب ديالكم. بارطاجيو هذا الفيديو لو ماكسيموم مع الاصدقاء ديالكم باش يبريباريو الفرد الثاني داكور وخصوصا بور لا بريباراسيون دو ليكزامان لوكال. وكنتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده. كنتمنى لكم التوفيق. تهلاو في راسكم بزاف. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.